23 حبه تاع carré prestige. نجيبو 160 غرام تاع la pâte à sucre، نديروها les cadres مدورين، نديروها من قبل، ونديرو هذوك les mini صغار ملونين ولونوهم بال doré من الفوق، نديروهم نهار من قبل. نحكمو les transferts تاع شيكولا، نديرولهم chocolat blanc حوالي 160 غرام باش يقدروا يخرجوا لك واحد 10 حبات تاع les transferts تاع شوكولا. نروحو للمقادير. عندنا كاس تاع بيمو مرحي، نزيدو له 50 غرام تاع لوز و50 غرام تاع جوز مكسرين concassés ومحمصين مليح، نزيدو له 40 غرام تاع حلوة الترك، ونطموه بنص كاس نيسلي مخدوم في الدار. هذيك الطبقة الأولى لهاد ال moule carré. نروح للطبقة الثانية، نديرو نص علبة تاع كابريز، تاع نص علبة تاع نيسلي كابريز. والطبقة الثالثة نحكمو 200 غرام تاع chocolat noir مع 200 غرام تاع la crème fraîche، ندوبوهم كيف كيف، نخلوهم يبردوا ونديروهم كطبقة ثالثة. نديموليو ال moule مليح ونزيدو له chocolat blanc من الفوق. نروحو نخدمو ال sablé. sablé 125 غرام تاع الزبدة تخرج لنا 30 حبة تاع صابلي. نحكمو هذاك ال moule carré prestige، نديرو nacré blanc doré، ونحكمو هذاك الكادر وهذاك العطاش نديروه بال solvant، نديرو شوية solvant باش يلصق لنا، ونلصقو ب chocolat blanc هذاك الكادر مع les transferts تاع الشيكولا، ونلصقو بالشوكولا تاني الصابلي كي يطيب. الصابلي كي يطيب نديرو له nacré doré ونلصقوهم كيف كيف. 23 حبة تاع carré prestige. نجيبو 160 غرام تاع la pâte à sucre، نديروها les cadres مدورين، نديروها من قبل، ونديرو هذوك les mini صغار ملونين. بالنسبة للشيكولا اللي نطلو بها نسحقو 500 غرام، وهذه مقادير كلها مضبوطة.